السلام عليكم ومرحبا بكم متابعينا الكرام، متابعاتنا الكريمات. غنعاودوا نراجعوا معكم الملعب البريد بالرباط واخر الاشغال في هذا الملعب. فكما كنشاهدوا في الصوره، الصور امامكم، ان المدرجات تقريبا سال العمل فيها، كما ان الارضية ديال الملعب بدا التنقية ديالها من المعدات والعتاد اللي كيكون عليها من خلال الاشغال، استعدادا باش توجد العشب، باش انها تهيئ العشب. من جهة اخرى، كانوا بعض الاخوان علقوا بانه ما كاينش التسقيف. كما كنشاهدوا في الصور بانه كاين عملية التسقيف، بحيث انه بدات عملية التسقيف، لان هذا الملعب التسقيف ديالو مغاير التسقيف ديال الامير مولاي عبد الله والتسقيف ديال طنجه، فهو كيبان بانه ما غاديش ياخذ وقت طويل، لان الملعب خصو يكون جاهز حسب الاتحاد الافريقي في نوفمبر المقبل. اذا الاعمال راه جارية في التسقيف، كذلك اعمال جارية في تنقية الملعب باش يبدا التجهيز ديالو العشب. وكما كنشاهدوا هذا هو التصميم النهائي ديال هذا الملعب، الملعب البريد بالرباط. شكرا على الوفاء ديالكم، الى اللقاء.